السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله، صحة جيدة ان شاء الله يا ربي. انا غنشارك معكم الفطور ديالي. انا وريتكم معكم، ما شاركتش معكم العجينة، ولكن انا كنطيب شوية مسمن والقهوة باش نفطروا. ايوا هذا هو الفطور ديالنا، وغنشارك معكم الغدا ان شاء الله. وهذا الشيء اللي كاين، نتمنى منكم تتبعوني من الاول حتى الاخر. راني ما كنتش غنصور وقلت علاش لا ما نصور معاهم هكا، واخا ما صورتش العجينة من الاول. ايوا صافي راني بديت هنايا، راني دايرة مخلطه مع شوية الزيت البلدية والزيت الزيور، وكنديرها ما دايرة ما عندي لا زبدة لا والو، اصلا الزبدة ما كنديرهاش، ما كناكلهاش انا. صافي درت شوية مسمن هكا للفطور وصافي، يعني شاركت معكم وريتكم الفطور ديالي وصافي. وغادي ندير معكم الغدا ان شاء الله يا ربي. غادي نقلي الحوت اللي راه نهار اثنين جابو وغسلته، غادي ندير منه الغدا. غادي ندير الغدا غادي على حساب جوج ديال الناس هكا. وكما شفتوا راه المسمن جا هكا في الصباح، جا زوين وسخون وزوين هكا، وشوية القهوة. ايوا هذا هو الفطور ديالنا، كل نهار ورزقو، كل نهار ورزيقو، كل نهار وسمو كاين باش نفطرو. صافي هنايا راه القهوة طابت ها هي، شفتوا. ايوا صافي هذا هو الفطور ديالنا. بعد ما فطرت وساليت راني غسلت المعينات ديالي وصافي. غادي غسلت المعينات، غادي نمشي نجيب واحد شوية قزبر من الجريدة. وهنايا وجدت الحوت ها هو، وجدت كنوريكم وجدت الحوت. غادي نمشي نجيب شوية القزبر، هذيك تما راهي بقوله ولكن ما تليتش ما درتهاش، جبدتها وفي التالي رجعتها. هنايا مشيت جبت شوية القزبر، ما دورتش لكم حتى الكاميرا تشوفوا الدنيا. صافي قلعت من هنا شوية القزبر وجبته وجيت وصافي. وهاني غادي نشارك معكم الغدا ديالي. هنايا بعد ما جبت القزبر راه ما واخا هكا زوين، ريحته زوينة، ولكن بحال ما كبارش ما طوالش، غير قصيور، لكن معليش. يعني القزبر ديال البلاد طبيعي هكا، ما فيه لا دواء لا حتى شي حاجة، لا l'engrais لا حتى شي حاجة. صافي راني غسلته ونقيته من الربيع وصافي. غادي نفور هاد شوية الفول نرافقو مع الحوت. كنت غندير البقوله وفي التالي قلت بلاش، قلت للراجل واش بغيت الفول ولا البقوله، قال لي اللي درتي صافي درت الفول. البقوله معليش كاينه في المجمد، خليها باش ما تضيعش. الفول اللي كيبقى في الثلاجة هكا كيقدام كيضيع. صافي راه طري، ما فيهش داك الخيط هكا اللي كيكون في الجنب ديالو. صافي ملي ما لقيتش فيه الخيط صافي نقيته هكا، غسلته هي الاولى وصافي. حيدت لي داك الرويسات ديالو، ولا شوية نمشي ضريبة كحلة هكا ولا شي حاجة، ولا كانت شي وحده شارفه هكا كندير غير هذاك الفوله ديالها اللي الوسط وصافي. غادي نقية كامل هاد الطريقة وغادي نديرو يتفور. ايوا صافي هادشي ما كاين، ونتمنى منكم تتبعوا لي الفيديو من الاول حتى الاخر. الله يحفظكم لي ويخليكم يا ربي ويسهل عليكم. وكنشكركم على التعليق ديالكم وعلى النصائح ديالكم اللي نصحني على شي حاجة. شكرا لكم، بارك الله فيكم يا ربي. وبلا بكم ما كاين حتى شي حاجة، غير زيدوا شجعوني ووقفوا معايا وما تخلونيش نص الطريق هكا، يعني زيدوا وقفوا معايا حتى تشوفوني واقفة على رجليا ونقول لكم راه القناة ديالي تانا كبرات، وتانا القناة ديالي راني كنتخلص، وتانا راني كنمشي هاك وكنمشي هاك. شحال من حاجة كنبغي نديرها والو، من حساب القناة ما كاين لا خلاص لا حتى شي حاجة. راني وليت كنعكز ما كنلوحش كاع الفيديوهات. غير زيدوا شجعوا اختكم. ودابا راه بحال ضاربني الرواح شوية، راني في البلاد ما كاين البرد هنايا. راه هاد الفول راه سخون، ما قديتش نقيسو بيدي باش راه طاب هرا، غير ما قديتش انا كنقيسو بيدي هكا، ما قديتش، كتحرقني داك البخار ديالو وصافي. غير باش نوريكم راه الفول راه طاب، خصو يكون طايب ما يكونش مازال قاصح، عاد كيصلح للماكله تكوني كتاكلي فيه كتحسي به رطب وطايب. صافي كندير معاه غير شوية الكمون والزيت البلدية ومليحه. صافي داكشي اللي كندير معاه. واللي بغى يشرملو هكا يدير معاه القزبور والعطريه كيدير. هنايا غادي نوجد العطريه ديال الحوت، الشرميله ديال الحوت السرديل. بعد ما غسلته راه جديد، غسلته بيت في الثلاجة. صافي الغد ليه عاد درتو للغدا. هنايا عندي شوية الحامض والثومه اللي ما عنديش، خرج لينا ما كيبغيش الثومه كنبغيها انا، كنديرها في الماكلة ديالي انا. هنايا درت شوية الكمون وعندي شوية الحامض وشوية القزبر ومعدنوس وصافي. العطيريه راني غادي ندير، درت الخرقوم وشوية مليحة والكمون وسكينجبير وشوية التحميره وصافي. غادي نخلطها مزيان وغندير معها واحد شوية الطحين وغادي نخلطها مزيان. هنا راني كنفتح القرعة هكا بحال ما فتحتهمش دغيا، كنقطعها عليكم. المهم راني درت العطريه كامله، درت شوية القزبر معدنوس، وغادي ندير الحامض وصافي. غادي ندير واحد شي دقيق وندير شوية الماء ونخلط الخليط مزيان ونرقد فيه داك الحوت ديالي ونخليه تما يرقاد. ايوا صافي هادشي ما كاين، ونتمنى منكم تتبعوا لي الفيديو من الاول حتى الاخر، كنتمنى منكم تبقاو تخليو لي تعاليق. الله يحفظكم يا ربي ويسهل عليكم، الله يخليكم لي يا ربي ويسهل عليكم يا ربي. هنايا راني كندرت شوية الماء وشوية دقيق وشوية الماء، شوية الفورص وشوية الماء، وهنا غنخلطو بالمعلقه. وراني غنزيد شوية دقيق، جاني شوية مازال خصو يكون شوية داك مطلوق باش يدخل الحوت هكا يشرب العطريه وصافي. ديك الساعة غنوجد شوية دقيق ونديرو نمرمدو في الدقيق وندير شوية الزيت ونقليه. صافي هادشي ما كاين. راجلي كيموت على المقلي، كيبغيه مقلي، ما كيبغيش مشوي ولا هكا غير الفران. انا مقلي ما بقيتش كندور به، ملي كيلقاو عندي الحجرة في المرارة هكا صافي ما بقيتش ناكل الدهنيات بزاف. حتى العطريه راني كنقصها بعد النوبات، راني كنشوي غير هكاك بلا عطريه بلا حتى شي حاجة. صافي هنايا راه غير حنا جوج بينا، ما غاش نكثر الحوت، غادي نقص منه واحد شوية وصافي. راني بعد ما طيبته راه كفاني، كندير انا عيني ميزاني، كتجي الحاجة هي هذيك هكاك. وشاطو واحد جوج حبات، يعني ملي كيشي طيب ما بدلاش عاوتاني يبغي ياكلو راجلي. صافي وراني درت النص وخليت النص. دابا راه كيلو هنايا اللي جاب ديال الحوت، يعني كيكون نهار السوق هكا، مكاينش نخرجوا للحانوت نجيبوه ولا صافي. الا جبنا شي حاجة نهار السوق كنديروه في الثلاجة هكا ونخليوه. هو الحوت ما خاصوش يقدم في الثلاجة، خاصو يتكال جديد، ولكن الا قليتو كامل ما غاديش ياكلو، غادي يبقى مقلي والله ما يشيط، ما نقليش ما يشيطش مقلي. صافي تما بعد ما شرملت الحوت ديالي وخليته تما على جنب، القزبر معدنوس راني مقطعه تما حدايا، وهنايا راني شرلت واحد شوية بصيله ودرت شوية الزيت وشوية مليحة، وغادي نديرها تشحر، وغادي ندير هاد الحارة كتجي زوينة، هاد الحارة المذاق ديالها زوين، غير صدقتي ما حراش. ندمت علاش ما درتش جوج، الحار موجود، راجلي كيجيب في الحار. هنايا طاح ليا واحد العود ديال الفلفله النيت الحار ديال مزيود الحار. صافي غادي نديرها تشحر، وهنا راه بعد ما تشحرات راني حطيتها تما، ما وريتكمش راه تشحرات البصله نزلات. بعد ما تشحرات درت تما داك شوية مطيشه مقطعاها، درت مع نص مطيشه باش ندير القياس، ما نديرش يشيط يبقى هكاك وراه شاط. صافي غير باش ما ناكلوش الحوت هكا ناشف وداك الفول ناشف، درت بحال المريقه هكا بحال الشرميله. صافي هنايا راني كنفتح العطريه داكشي علاش تعطلت. هنايا ندير شوية الخرقوم وشوية التحميره وشوية الكمون وشوية الابزار. صافي وغنديرها تشحر، نديرها تشحر البصله راه دائما هذيك المطيشه دغيا طيب. وصافي غنسد عليها ونخليها تما، نسد عليها واحد المغيطيه ديال ديك القويميله ونخليها تشحر مزيان. بعد ما تشحر غنزيدها واحد شوية الماء. صافي هنايا الحوت ديالي راه مشرمل، غادي نديرو في الدقيق هكا ونحطو، وغادي ندير الزيت سخون وغادي نقليه. وصافي هادشي ما كاين. ايوا قبلوا عليا وقبلوا على هضرتي، ولا كنت كتفافى في الهضرة ولا شي حاجة هكا، قابلوا على اختكم راكم ولفتوا معاها. الله يحفظكم لي ويخليكم يا ربي ويسهل عليكم. الله يحفظكم يا المتتبعين ديالي، يخلي لكم وليداتكم ويخلي لكم معز عليكم مهماتكم، يخلي لكم معز عليكم. واللي مريض عندكم الله يشافيه، واللي صحيح الله يخلي ليه صحيحته، واللي ما عندهاش الوليدات الله يرزقها بشي ذرية صالحه، واللي متمنيه الزواج الله يسهل عليها يجيب لها شي ولد الناس، وشي ولد الناس اللي باغي يتزوج شي ولد حتى هو الله يسهل عليه ويجيب ليه شي بنت الناس اللي تكون به ويتفاهموا بيناتهم. تما بعد ما تشحرت ديك البصيله ديالي ومطيشات شحروا مزيان، دخل الطياب، عاد زدت عليهم واحد نص كاس ديال الماء وسديت عليهم عاوتاني وخليتهم تما يطيبوا. صافي هنايا الحوت غادي نقليه. كندعي معكم هاد الدعوات زوينين، الله يسهل عليكم وينقي الشوك من طريقكم ويحل لكم بيبان الخير ان شاء الله يا ربي. اللي عنده شي مشكل الله يحلو، اللي عنده شي حاجة صعيبة عليه الله يسهل عليه، تكون ساهله ماهله ان شاء الله يا ربي. ايوا دعيو معايا حتى نتوما، وحتى انا راني مريضه، وحتى انا راني بغيت القناة ديالي تطلع لي شوية، ودعيو معايا الله يخليكم. هنايا الحوت ديالي انا ما بغيتش نقلي، غادي نديرو غير هنا الفوق هاد غير فوق ديك المقله داك الفراح. هنا راني كنت كنقلب وشت الكاميرا كنسحب راسي راني كنصور، لقيتها ما كنصورش. دوك الوسطانيه راني مقلباها، بقاو غير هاد الجوج اللي هنا، دوك اللي في الطرف راهم بيضين، هانتوما تشوفوني غادي نقلبهم. صافي الحوت راه دغيا يطيب، راني ناقصه عليه البوطه، دغيا غادي يطيب. صافي راني بحال قرملته، راجلي ما كيبغيش مقرمل، خصو يكون شوية طري. ايوا صافي انا دابا غنحيدو من المقله، راه طاب، وغادي الحوت ديالي حتى هو راه تما طاب دغيا طاب. ما حدي كنوجد نوجد هكا المعينات وداك الشيء، الشلاضه ما درتش، صافي درت غير هداك الشيء غير باش ما يبقاش ليا داك يشيط ليا هكا الماكلة بزاف، يعني خصني ندير داك الشيء حدو قدو باش ما يشيطش. حتى لا شاط ماشي مشكل، لوحو المشيشات ولوحو الدجاج برا ولوحو الطويرات، غير الضياع ما مزيانش باش نطيب انا الحوت كامل نلوحو، يعني ما جاتش. كلشي غالي، راجلي كلشي كيشري من السوق، كلشي جديد كلشي غالي كلشي، ونجينا نطيب كلشي خطره وحده. حتى هاد الفول راني طيبت منه شوية وخليت منه شوية. صافي ديك البقوله حتى جبدتها غنديرها، ديك الخبيزه فورها ودايرها في المجمد، دايرها هكا كريعات في المجمد، ما نبغي شي وحيده كنجبدها هكا بكري، وملي تذوب كنعصر منها داك الماء ديالها وكنشرملها. صافي الفول هادشي اللي كندير معاه، كندير معاه شوية الكمون شوية الزيت البلدية ومليحه. صافي هادشي ما ندير مع الطريقة هكا، وصافي كنحطو هنايا في الطبيصلات ونقدموه بالصحة والراحة. ونتمنى منكم تتابعوا لي الفيديو من الاول حتى الاخر، الله يحفظكم يا ربي ويسهل عليكم. ايوا صافي هادشي ما كاين، وها هي التشرميله اللي طيبت المطيشه والبصيله. صافي هذا هو الغديوه ديالنا. ايوا نتمنى منكم يعجبكم هذا الفيديو ديالي. وهنايا الفول راني غادي نخلطو هكا بفرشيطه، وصافي هذه هي الطريقة. واللي بغى يشرملو بحال هاد، يشرملو بحال البقول هكا يشرملو. هنا الفيديو ديالنا سالا، وبسلامه عليكم.